والصلاة والسلام على نبيه محمد وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا، وعلى أتباعهم الذين ورثوا علمهم. العلماء ورثة الأنبياء، أكرم بهم وارثا وموروثا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. صدق الله العظيم. إخواني الطلاب وأساتذة الكرام، إني أريد أن ألقي أمام حضراتكم حول الموضوع من له البقاء. عندما تقترب النفخة الأولى يرسل الله تعالى ريحا دجنا ألجم من الحرير، لا تجد عبدا في قلبه مثقال ذرة من إيمان إلا قبضت روحه، لأن الساعة لا تقوم إلا على شرار الخلق. ثم يأمر الله الملك إسرافيل بالنفخة الأولى، وبعدها صعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، وقضى الدنيا هكذا 40 عاما. ليس على بارها حي، ليس على بارها أحد حي إلا الله. الكل لا تحت التراب، لا روسيا ولا أمريكا ولا فرنسا ولا الصين. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. وعندما تكون الدنيا وتبدل الأرض غير الأرض والسماوات، يقول الله تعالى: من بقي من الخلائق يا ملك الموت. الإنس مات والجن مات والملائكة ماتت. الملائكة عندما نزل قوله تعالى: كل نفس ذائقة الموت، فقالت الملائكة: لسنا نفوسا إنما نحن أرواح طاهرة. فنزل قوله تعالى: كل من عليها فان. قالت الملائكة: لسنا على الأرض إنما نحن سكان السماء. فلما نزل قوله تعالى: كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون، خرت الملائكة ساجدين لله وقال سبحانه: من له البقاء وحده. ماتت الملائكة والإنس والجن وكل ما على الأرض وما فوق السماء إلا ملك الموت. يقول الله تعالى: من بقي من الخلائق يا ملك الموت. يقول إلهي: لم يبقى إلا جبريل وميكائيل وإسرافيل وأنا عبدك الذليل بين يديك. فيقول له الله: يقبض روح جبريل، فيقبض روح جبريل. ثم يسأله الله الجبار جل جلاله: من بقي؟ يقول: ميكائيل وإسرافيل وأنا عبدك الذليل بين يديك. فيقول له الله: اقبض روح ميكائيل، فيقبضها. من بقي؟ لم يبقى إلا إسرافيل
فيموت ملك الموت، فيموت ملك الموت. وعندما يشعر بسكرات الموت يقول وعزتك وجلالك لو كنت أعلم أن سكرات الموت لشديدة هكذا لطلبت منك أن تعافيني من قبل أرواح الآباء. فيقول ملك الموت فيموت. ينظر الله إلى الدنيا وهي خاوية على عروشها، السماء كسدت، الجحيم سعرت، الجنة أزلفت. يقول الله تعالى يا دنيا أين بحارك؟ أين أشجارك؟ أين قصورك؟ أين الملوك؟ أين الأبناء الملوك؟ أين الجبابرة؟ أين أبناء الجبابرة؟ أين الذين عاشوا في خيلي وعبدوا غيري؟ لمن الملك اليوم؟ فيقول يا دنيا أين الملوك؟ أين أبناء الملوك؟ أين الجبابرة؟ أين أبناء الجبابرة؟ أين حكام الكلميين؟ أين سكان السين وقصر السين؟ وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. أسأل الله تعالى أن يجعلنا من عباده المتقين. آخر دعواي الحمد لله رب العالمين.